لقاء وموعد مع المشاهير، والنهاردة معنا الطفلة المعجزة في تاريخ السينما المصرية، فيروز. معانا ريال لما بلغات ماهوش بطل نروح في الحال على البقال. معانا ريال ملامح ملائكية وطفولة استثنائية، معجزة زمن الفن الجميل وموهبة راهن عليها المنتجون. فيروز، نبذة سريعة مختصرة وحياتها الفنية في عجالة سريعة عن فيروز. زرعه يا ست بلطية يا مقلية. انا مقلية يا شبر ونص، يلا ربنا عصر في جسمك وطول في السمك. لا لمي لسانك السفر ده يا بلطية. تاريخ الميلاد: ولدت يوم 15/3 عام 1943، وهي من مواليد القاهرة. ولدت لأسرة من أصل أرميني من حلب، وهي أشهر طفلة في تاريخ السينما المصرية. لم تأخذ طفلة مكانتها حتى الآن، وكان الجميع يتنبأ لها بأن تصبح واحدة من أشهر نجمات السينما في عصرها الذهبي، إلا أن اعتزالها في سن مبكر جعلها طفلة لن تكبر في نظر جمهورها ومحبيها. ماما كلمة حلوة قوي عمري ما قلتها لحد. اسمك حلو وكلامك حلو وشكلك حلو. نعم حضرتك بتبسط لي والله عادي. انت شوية ترقص لي حواجبك وتقول لي يا باشا اجيب لك فغاشة. لا فوق لنفسك، انا مش من دول يا مقص ده انت عايزالك. الاسم الحقيقي لها بيروز أرتن كالفيان، وشقيقتها الصغرى تبقى الفنانة نجمة الفوازير الفنانة الجميلة نيلي. فيروز تبناها الفنان أنور وجدي فنيا، وغير اسمها من بيروز إلى فيروز، كما وقع مع والدها عقد احتكار بحيث تتقاضى 1000 جنيه عن كل فيلم يقوم بإنتاجه أنور وجدي. دهب عيب يا دهب. اسكت انت، ما تحشرش في الحريم. سيبنا ربيها، هي فاكره ان كل طير يتاكل لحمه فاشر. اذا كانت هي بلطيه انا تعبان. ده تصور بردون ما حصلتليش ولا في المنامات. وكان أول أفلامها فيلم ياسمين عام 1950، وكانت في 7 من عمرها، وأصبح واحدا من أهم أفلام كلاسيكيات السينما المصرية. وفيلمها الأشهر فيلم دهب، والذي قامت ببطولته مع أنور وجدي وماجدة، وكان عندها 10 سنوات في التوقيت دوت. يا ايد الهون. ايوه ربيك يا مقصفة الرقبه. يا بنت قص لسانك لحسن لو اديتك كف ما خليتكيش اثر في الوجوه. وانا لو اديتك روسيه اسكندراني هخلي وشك الحلو ده كفته. ويعد هذا الفيلم هو الأشهر في تاريخ أفلام فيروز. ثم قدمت بعد ذلك 8 أفلام فقط، واعتزلت الفن نهائيا عام 1959 بعد آخر أفلامها بفكر في اللي نسيني. ثم تزوجت من الفنان الراحل بدر الدين جمجوم الذي توفى عام 1992، وعاشت وفية أرملة 24 عاما، ثم رحلت عن عالمنا يوم 30/1 عام 2016 بعد صراع مع المرض. دي كانت نبذة سريعة مختصرة عن النجمة فيروز. فيروز: الاستعراض والذكاء، الحركة والغناء، الشقاوة والشقاء. بس كفايه بص شعري.